نيافة الحبر الجليل الأنبا ميخائيل. شيعت اليوم جنازة الأنبا ميخائيل. الأنبا ميخائيل أكبر مطارنة العالم سنا توفي أمس. تعيشوا لكل الأيام مبسوطين وفرحانين وبالمسيح دائما منتصرين. لكم سلام. يعز علينا أيها الأحباء أن نودع هذا المطران الجليل وأقدم مطارنة الكنيسة القبطية الأرثوذكسية نيافة الأنبا ميخائيل، نودعه على رجاء القيامة. نودعه بفرح أنه انضم إلى آبائه بعد أن أكمل خدمته. يا رب أن تنيح نفس أبينا الطوباوي المكرم النطران الأنبا ميخائيل، حضن أبانا القديسين إبراهيم وإسحاق ويعقوب، علوم في موضع خضرة على ماء الراحة. نذكر بكل الحب نيافة أبينا المتنيح الأنبا ميخائيل، وجيل يمضي وجيل يجيء. بقبل اللي بتمسك القربان غلط. لا بس انا بتمسك القربان المقدس وانت على المسبح وترفع فوق وعونه مطاير. انا بقبلها ايه زي سيدنا احنا اولاد. ان كنت غلطان كل حاجه، ان كنت غلطان صلي لله. عاش في حياته انسانا ناسكا بالحقيقه وزاهدا في حياته، باعتباره راهبا ترك الحياة والتحق بالدير، وعاش هذه الحياة الناسكة في كل سنوات المطرانية التي خدم فيها. يسوع المسيح من سيدتنا ملكتنا كلنا والدة الله العذراء القديسة الطاهرة مريم، وجعله واحدا مع لاهوته بغير اختلاط ولا امتزاج ولا تغيير، واعترف الاعتراف الحسن امام بيلاطس الممضي، واسلمه على خشبة الصليب المقدسة بإرادته وحده عنا كلنا. بالحقيقة أؤمن أن لاهوته لم يفارق ناسوته لحظة واحدة ولا طرفة عين، يعطانا خلاصا وغفرانا للخطايا وحياة أبدية لمن يتناول منه. لمهدي لغيتي إن كونتني. آمين. ثم عندما صار مطرانا بعد التحاقه بالدير، صار مطرانا في سن صغير جدا وعمره حوالي 26 سنة، وصار مطرانا بيد المتنيح البابا يوساب الثاني في عام 1946. ومنذ ذلك الوقت
وهو يعمل عملا متسعا في إبرشيته في أسيوط وكل توابعها، ويعمل أيضا عملا كثيرا في الكنيسة بصورة عامة. فقد شارك مع الآباء البطاركة المتنيح البابا يوساب والمتنيح البابا كيرلس والمتنيح البابا شنودة، شارك معهم في مسؤوليات كثيرة كمثل مسؤولية إحضار وفاة القديس ماري مرقس من إيطاليا من فينيسيا إلى مصر في زمن وحبرية البابا كيرلس السادس. نحن المطارنة والأساقفة والكهنة والشمامسة وكل الشعب المحب للمسيح اتفقنا جميعا بطيب قلب فانتخبنا الأنبا شنودة بابا وبطريرك ورئيس أساقفة للكرسي الرسولي، كرسي القديس مرقس الإنجيلي. وفي إبرشيته صار محبا جدا للتعمير، عمر النفوس وعمر الأماكن وعمر الأرض، والشاهد الكبير هو ما عمره في منطقة دير درونكا للعذراء، والتي صارت بالحقيقة منارة كبيرة تعتز بها كل الكنيسة القبطية. من فضائله التي تعلمناها منه أنه كان محبا جدا للنظام والتدقيق في حياته في مواعيدها في كل شيء. كم ساعتك؟ 7-5. واحنا معادنا كم الأصلي؟ 7 يا سيدي. أنا كده وده كان في تأخير وبعدين ربنا يسهل. وهذه الأمور صارت من عادات شعب أسيوط هنا في كل كنيسة، محبة النظام ومحبة التدقيق في كل شيء. ثم أنه أيضا صار صوتا للحق، فكان يتكلم بالحق وفي جرأة وفي محبة. أنا ما أعرفش أعزي المسيح اللي بيعزي، والرب كلنا هنروح له. إن كنا هنحزن لا تحزنوا كالباقين الذين لا رجاء لهم. هو عاش مفهوم السعادة وإن لم يملك شيئا، عاش مفهوم السعادة وإن لم يقتني شيئا. منتصرين وفرحين ودائما إلى المسيح ضارعين، وهو الذي يستمع إلى صلواتنا. لجمعنا سويا في هذا المساء وكالعادة يرعانا جميعا ويرسل ملائكته لتحيط كل فرد منا أينما ذهب جيئة وذهابا، وأنتم محفوظون بالنعمة الإلهية والقدرة السماوية، وليس للشيطان وجود ها هنا، لا الشيطان ولا أنصاره ولا اللي معاه ولا اللي يحبه. بابا كيرلس السادس كان يقول له تعالى خد لكاهن يلقى لابس حاجه حمراء، مالك كده مستحمل. وكان يصنع الخدمة ويقدمها بملء الفرح. القوافل الطبية والعيادات اللي اتفتحت في القرى باسم سيدنا، اسم المسيح، وأنا محكوم. أمين يا سيدي.
لا احنا في زفة انتخابية ولا احنا في مجاملات شعبية بتجاملوني. لا، انا ما احبش هذه المجاملة، انا ببغضها وما ارتاحش ليها. ورغم كل ما اشعر به ان علاجي لم يكتمل، لكنني فضلت ان اجيء اليكم وكل اشواق ان اتمتع ببركة هذا اليوم وهذا اللقاء كل الايام، وانتم في بركة الايمان وفي نعمة التوبة، وليحفظكم في ايمان المسيح الى الابد. امين. سيدنا أنبا ميخائيل كتب وصية من 4 حاجات. نمرة 1 إنه بعد ما يتنيح يدفن فورا. تاني حاجة كتبها في وصيته إن النعي لا يزيد عن 50 كلمة علشان فلوس الكنيسة ما تروحش بعيد، شيء من النسك والزهد اللي عاشهم طول عمره. ثالث حاجة قال أن يعلن في جميع كنائس أسيوط إن أي حد عايز يكتب حاجة في الأهرام ما يكتبهاش وتمنها يدفعوا لفقراء إبرشية أسيوط. في وصية نيافة الأنبا ميخائيل أن يدفن في دير العذراء، المكان الذي أحبه وعمره. ادينا وصلنا الحمد لله وحكينا وباركنا والطريق انتهت بالسلام، والى اللقاء. امين يا رب. خدام ومخدومين، سلام والى الابد. سلام ليكم وللبيوت والامهات يا ابناء وبنات، يكون دعواتك. سلام. نودعه على رجاء القيامة ونطلب صلواته